ما زلنا مع حضراتكم من جديد في محافظة البحر الأحمر، ومن الممشى السياحي أو ممشى آخر في مدينة الغردقة، ممشى شارع شيري. والصورة الحقيقة خلفنا يعني أبلغ دليل على الصورة الحالية للممشى. يمكن سيادة المحافظ من شوية كان بيقول إنه هذا المكان كان عبارة عن مكان يفترش الباعة الجائلون وغيرهم، وكان الحقيقة مكان غير حضاري. النهاردة أصبح مكان لائق للجميع، مكان حضاري يتشرف به أهالي محافظة البحر الأحمر. امبارح اتكلمنا مع سيادة المحافظ عن عدد من المشروعات واللي قام أو هيقوم بافتتاحها خلال احتفالات العيد القومي. امبارح كان في احتفالات أيضا، وضع أكاليل زهور، مواكب زهور. ويمكن النهارده هنطرح او نفتح ملفات اخرى مع سياده المحافظ اللي هو احمد عبد الله، خاصه بالسياحه في سفاجه ومرسى علم وغيرها من المشروعات المهمه. امبارح كان في تفقد ايضا لمدينه الحرفيين بصحبه سيد وزير الاوقاف والمسجد الكبير في الغردقه. خلوني ارحب واصبح على سياده المحافظ اللي هو احمد عبد الله من جديد. صباح الخير يا سياده المحافظ. صباح الخير يا فندم، ومتشكرين مره ثانيه وثالثه يعني ان انتوا بتقعدوا يومين معانا هنا في الغردقه علشان تنقلوا لاهالي مصر. صحيح. وطبعا القناه الفضائيه بعتقد بتنقل صباح الخير مصر طبعا، فبتوري كل اهالينا اللي موجودين المغتربين بره يعني جمال الغردقه، والدنيا بقت الحمد لله. رغده بعد اذنك عايزين بس نعرف تفاصيل الحفله بتاع امبارح قبل ما نخش في الحاجات اللي جايه. امبارح احنا يمكن في صباح الخير يا مصر سجلنا من الممشى بتاع شارع النصر، وده اللي معمول كخدمه. ده كنا على الهوا يا فندم على طول. بالظبط كده يا فندم. فامبارح بالليل استخدمنا المسرح كتشغيل تجريبي، وعملنا حفله يمكن كانت اكبر حفله تقام في مدينه الغردقه. حضرها اكتر من 3000 مواطن من اهل الغردقه، كبار السن من الرجال والسيدات والشباب والاطفال. مش عايز اقول امتدت حتى منتصف الليل والناس مش عايزه تمشي، وكل الفقرات جايه مشاركه مجتمعيه. يعني المحافظه لم تتحمل اي نفقات، مع ان الحفله من طبعا كله جاي متطوع، بهجه وفرحه. ولا تتخيل مدى فرحه الاسر بالحفله اللي اتعملت امبارح، لان ده شيء جديد ما كانش بيتم قبل كده. الممشى ده بجماله، وبعدين ييجوا بقى يحضروا حفله اللي كانوا بيشوفوها في التلفزيون، انما عمرهم ما شافوها لايف. امبارح برضه يا فندم حضرتك قمت بجوله افتتاحيه لبعض المشروعات القوميه بمدينه الغردقه، يا ريت برضه حضرتك توضح لنا اكتر. هي مشروعات مش قوميه، ولكن هي مشروعات للخدمه المجتمعيه. يمكن افتتحنا مستوصف خيري، ودي انا طبعا بجري جامد مع الساده المستثمرين بفتح المشروعات اللي بتقدم الخدمه الجماهيريه بالمجان. افتتحنا حديقه عامه، دي كانت منطقه لتجمع القمامه، فبرضو احد الساده المستثمرين تولى على نفقته الشخصيه نظافتها وتهذيبها، وانشا حديقه تعتبر حديقه اسره في وسط منطقه شعبيه، فاصريت ان انا اروح افتتح. برضو احد الساده المستثمرين افتتحنا له فندق بالامس، وده الموضوع اللي انا بجري فيه جامد قوي لسبب هو ده اللي بيجذب فرص عماله وبيخلق فرص عماله لحتى لاهالينا في الوادي والدلتا. الفندق سعته 400 غرفه، 500 عامل عماله مباشره. تخيل بقى 500 بيت بتحقق لهم الاستقرار الاجتماعي. استاذ اشرف، انا شهريا بتابع الحوالات البريديه اللي بتطلع من البحر الاحمر لقرى ونجوع ومدن مصر. مش عايز اقول لحضرتك احنا الحمد لله في عام 2017 تخطينا 900 الف حواله. ما شاء الله. تخطوا الحركه انتعشت يا فندم تاني. الحمد لله. يعني في انتعاشه برضه. بنقول احنا لم نستعيد الحركه بالظبط، ولكن بنقول بنتعافى. وعيني على هو العامل الصغير ده. العامل الواحد بيعمل استقرار لاسرته بالكامل يا استاذ اشرف. وبقول كل ما بنفتتح مشروع كل ما عدد الاسر اللي بيحصل لها استقرار اجتماعي بيزيد. هو ده اللي بنجري عليه. اللي العامل اللي بيقبض 1500 و2000 جنيه
بحولهم بالبريد لاهله في القرى والنجوع. بيعملوا بيستروا اسره طبعا ممكن تكون مكونه من 7-8 اشخاص. فبقول ان ده عيني على ان مشروع ما يقفلش، افتتاح مشروعات، لان ده كثيفه العماله. معظم العماله عماله وافده من الوادي والدلتا، فانا بخلق فرص عمل مباشره. العامل بيجي هنا يمكن ما بيصرفش جنيه طول الشهر، لانه اكل نايم شارب مواصلاته ولبسه على نفقه المنشاه الفندقيه. فبياخد الفلوس وبيطلع على على مكتب البريد يحول على طول. ده لا عنده حساب ولا عنده الكلام ده. طبعا يعني باعتبار ان احنا يعني اتكلمنا عن الخدمه الفندقيه يا سياده اللواء، موضوع سفاجه ومرسى علم يعني اهتمامنا اكتر منصب على الغردقه بشكل اساسي، لانه الغردقه هي الاساس بالطبع، لكن خلينا نروح شويه لمرسى علم وسفاجه وندي فكره للناس فرصه كمان. شوف يا فندم، هو الغردقه بحيث انها بتمتلك اكبر عدد من المنشآت الفندقيه. الغردقه فيها 149 منشأة فندقيه. اذا دخلنا على سفاجه هلاقي فيها 48 منشأة فندقيه. هل تعلم ان مكادي وسوما بي يتبعوا سفاجه وشهرتهم العالميه دي؟ فسفاجه برضو هي رقم 2 عندنا في الغردقه كعدد منشآت فندقيه. في عدد قد ايه يا فندم تاني معلش؟ 48 منتجع سياحي. والحاجه الثانيه انها بتتميز بالسياحه العلاجيه، اللي هو الدفن في الرمال للشفاء من امراض الروماتويد والصدفيه. دي مسافه قد ايه يا فندم من الغردقه؟ 60 كيلو يا فندم. ما يعني المسافه يعني ما تعتبرش يعني بالنسبه لمسافات البحر الاحمر. احنا عندنا بنتكلم على 1080 كيلو. فانا لما بروح سفاجه كاني بتجول في مدينه الغردقه. صحيح. احنا طبعا مش اهتمام بالغردقه لوحدها، ولكن مهتمين بكل مدن محافظه البحر. مرسى علم يا فندم. مرسى علم دي الايقونه، ودي مستقبلنا ان شاء الله، لان الطبيعه في مرسى علم خلابه، وبعدين ظاهرها هي محميه وادي الجمال، وفيها كمان جزيره صمداي اللي هي بتاعت الدولفين، فليها طابع خاص ومميز. الطبيعه هناك بكر، ولذلك السائحين هناك يمكن اللي بيجي مره خلاص. عدد الفنادق هناك قد ايه يا فندم؟ 42 فندق في مرسى علم. عدد كبير وقابل للتوسع ان شاء الله، لان مرسى علم كانت قريه. يعني من 10-15 سنه كانت قريه واصبحت مدينه بالظبط. فبنقول دي مستقبل وامتدادها بقى. ويعني انا بوجه التحيه والشكر لسياده الرئيس على قراره بانشاء مطار برنيس، وبوجه التحيه لقواتنا المسلحه انها متحمله تكاليف انشائه. المطار ده يمكن هيخلص في شهر 6. برنيس دي جنوب مرسى علم، هتبقى حركة التنمية بقى من جنوب مرسى علم حتى الشلاتين. المطار ده هو اللي هيخدمها، لان مفيش سياحة بدون طيران يا استاذ اشرف. طبعا. طب يا فندم اتفضلي يا فندم. يعني برضو استكمالا بقى لكلامنا امبارح عن حلايب وشلاتين، عن مشروعات التنمية بمنطقة حلايب وشلاتين، بسأل حضرتك عن وحدات التوطين اللي تم او اللي بيتم. المساكن في حلايب وابو رماد. تمام. بالنسبة احنا كان عندنا خطة عاجلة دخلنا فيها من 2013 والحمد لله خلصناها، وبدأنا بقى في خطة التنمية المستدامة. تمام. الخطة العاجلة كان بنوفر المطالب الأساسية، مية، كهرباء، طرق، مساكن، مستشفى، مدارس، ملاعب، قصور ثقافة. احنا بالمناسبة امبارح كان بيبث حفلة من حلايب بالأمس القناة الثامنة، بث مباشر على القناة الثانية والقناة الثامنة. وبرضه يا فندم كان التلفزيون المصري يعني من ماسبيرو نقل الشهر اللي فات والأول مرة شعائر صلاة الجمعة، وبرضه قدم حلقة من برنامج صباح الخير يا مصر من حلايب وشلاتين. ده الشهر ده يا فندم، شهر يناير يا فندم. تمام. عايز اعرف بقى انطباع حضرتك يعني، او انطباع اهالي المنطقة من حضرتك. يا ريت حضرتك تروحي تسأليهم، لأن الناس فعلا حاسة بأن المجهود الدولة والخدمات اللي بتقدم ليهم هناك. انا بقول علشان نعمل تنمية مستدامة لازم البنية التحتية، وهو اللي بدأنا فيها. ويمكن لحد دلوقتي الاعتمادات اللي ضخت في منطقة الشلاتين وابو رماد وحلايب 2.8 مليار جنيه.
فده موضوع. دي بدات سنه كام ست ليون؟ من 2013. 2013 يعني في اهتمام يعني يعني عشان احنا داخلين في ما يتقالش ان احنا بدانا نهتم، انما احنا مهتمين. لا يا فندم مهتمين تماما يا فندم. الموضوع مش بدانا. لا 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 يا فندم. طبعا ده انا انهيت ال 2.8 مليار قاربوا على الانتهاء، وهنبدا خطتنا في المستقبل ان شاء الله بالمشروعات العملاقه. انت ما كنتش تقدر تعمل مشروعات دونما وجود البنيه التحتيه. يعني مواني، وده احنا بنعمل مطار في برنيس، طرق، احنا بنرفع كفاءه اكتر من 300 كيلو طرق، وانشئ طريق القوات المسلحه اهدته لنا طريق الشلاتين سوهين، افتتح هذا الطريق. مش عايز اقول لحضرتك يعني ربط اسوان بالشلاتين مباشره، بالاضافه للطرق الداخليه. وداخلين دلوقتي بننشئ 2000 بيت لاهالينا في الشلاتين وابو رماد وحلايب دفعه واحده. 2018 ان شاء الله هنكون استكملنا الخطه بالكامل، وندخل بقى في المشروعات كثيفه العماله. المينا هيكون خلص في الشلاتين، المينا هيكون خلص في ابو رماد، وبالظهير بتاعه مش مينا بس، ده مينا بالمصانع بمنطقه لوجستيه اللي خلف منه، بحيث ان احنا بنخلق صناعات جديده. المجزر الالي هيكون اشتغل في الشلاتين، وده باكوره علشان نستهدف صناعه اللحوم. يبقى بقى عندي صناعه اسماك، صناعه لحوم. داخلين دلوقتي عملنا التجارب بالدراسات كلها على المياه الجوفيه وعلى الزراعات في منطقه الشلاتين، الحمد لله نجحت. داخلين في التوسع علشان نحول بقى ان المجتمع كان مجتمع رعوي وكان يعتمد على الرعي فقط لا غير. دلوقتي بندرب ولادنا هم اللي بيزرعوا وبيعملوا الصوب، وهم من الشلاتين وابو رماد. وبالمناسبه حتى المجزر الالي 35 شاب من الشلاتين بعتهم المجزر بتاع البساتين في القاهره، خدوا الدوره هناك. ما هي دي صناعه وحرفه جديده فندم. فهندخل ان شاء الله في الفتره القادمه طالما خلصنا البنيه الاساسيه اللي هي تقدر بقى تجذب المشروعات الكبيره وتجذب الاستثمار السياحي كمان. طالما عملت مطار شمال الشلاتين ب 100 كيلو خلاص انتهى. اعمل السياحه البيئيه بقى اللي هي كل السائحين بيعشقوها، ان هو يجي يقعد المحميات الطبيعيه المنتجع وسط الجبال وفي المحميه، مش قاعد في فندق على البحر والبحر جنب منه لو عايز يروح. واحنا بنتكلم عن البيئه يا فندم، وانت تعلم سيادتك انه البيئه والسياحه وجهان لعمله واحده يعني، والحفاظ على البيئه طبعا. كان معانا النهارده مسؤولتي البيئه الحقيقه في المحافظه عند سيادتك، وقالت انه الحقيقه مدينه الغردقه اصبحت مدينه خاليه تماما من الكربون، وبالتالي في اقبال سياحي قبل ما بيفكر يجي يا ترى المكان ده ملوث، المكان ده هواه نقي، الطبيعه اخبارها ايه. واضح ان انتوا حريصين. اتفضل. بعد اذن حضرتك، العالم بقى قريه صغيره، والسائح قبل ما بيجي بيدخل بيشوف، بيقرا المعلومات بالكامل، وبيقرا تقييم منظمه الصحه العالميه كمان، فبيعرف ان الحمد لله بقى عندنا التعادل الكربوني هنا. واحنا مش متوقفين، احنا هدفنا كله ان احنا كل المزروعات اي منطقه فاضيه نزرع فيها، لان ده اللي بيعمل لي التعادل الكربوني. النبات بيطلع الاكسجين بالنهار وبيسحب ثاني اكسيد الكربون، فبيعمل لي توازن. بالظبط التوازن. الحاجه الثانيه اللي احنا داخلين فيها، احنا داخلين في تطوير مدينه الغردقه بالكامل. هتاخد وقت مننا، تاخد وقت، ولكن تحسين الصوره الذهنيه والبصريه ده الهدف بتاعنا. ان احنا داخلين شوارع زي دي بنعملها لاندسكيب. بدأنا شركة متخصصة، هو يمكن كان معاكم المهندس المسؤول عنها، بالزراعات مناطق خضراء. بالمناسبة يعني في الزراعة مفيش حاجة اسمها ري سطحي، مفيش حاجة اسمها ري كده بالتنقيط بالبركة. احنا السيستم بتاع الزراعة مربوط بالأرصاد الجوية، بمعنى ان النبات ياخد على قدر حاجته من المية طبقا لدرجة الحرارة. سيستم جديد ويمكن أول مرة بيطبق في مصر، طبقناه في مدينة الغردقة. بالإضافة ان احنا عملنا مشاريع أخرى للاستفادة بالمياه الرمادية. بمعنى ان بينزل من العمارة يمكن ماسورة كده بنقول انها عمود الصرف، بتجمع بقى الحمام وبتجمع المطبخ، وبينزلوا على مطبق واحد. فصلنا، خلينا قعدة الكومبينيشن او التواليت لوحدها وقتين. ده افضل بكتير طبعا. بالظبط. تاخدي الميه معالجه بسيطه جدا
تستخدميها في الزراعه وفرت على الدوله، لان الدوله بتدعم الميه، وفرت على المواطن، وايضا خففت الضغط على شبكات الصرف الصحي. يعني منظومه متكامله وتقدر تزرع بيها والميه متوفره عندك. تمام. في اطار المحافظه على البيئه يا فندم، انتوا حرصتم على نقل مدينه الحرفيين في مكان طبعا انتوا تفقدتوها امبارح بصحبه وزير الاوقاف. ما هو دي يا فندم برضو من تحسين الصوره البصريه والذهنيه، وايضا اني تحافظ على البيئه في داخل الكتله السكانيه، ان انا بنقل كل الورش اللي هي كمنظور او كتلوث للبيئه بتطلع ثاني اكسيد كربون كتير، فبنقلها خارج المدينه. اقوم اخلي الجو في الغردقه بقى لا مش تعادل كربوني، لا نسبه الاكسجين كانك قاعد في خيمه اكسجين. وهو سائح بيقيم هذا الموضوع، خلي بال حضرتك. وانا دايما بقول ان البيئه هي جزء رئيسي من راس مالنا في السياحه. طبعا اذا ما كانتش البيئه نظيفه، طب السائح يجي ليه؟ ما هو قاعد في اوروبا عنده التلوث هناك، واحنا عارفين يعني تغير المناخ العالمي عامل عندهم الصناعه. طيب يا فندم، برضو من المقرر طرح مشروع المثلث الذهبي وما يستهدفه من اقامه مشروعات عملاقه في مجالات مختلفه، يعني تعدينيه وصناعيه وزراعيه. حضرتك توضح لنا برضو اهميه المشروع ده في اطار قرار الرئيس السيسي بإنشاء المنطقة الاقتصادية من مثلث الذهبي. بالظبط يا فندم، هو ده إن شاء الله هيضارع المنطقة الاقتصادية لقناة السويس. ده المشروع القومي الثاني حلم مصر، لأن جبال البحر الأحمر فيها كنوز خيرات من الله موجودة عندنا، مناجم وخامات عالية القيمة. وإن شاء الله المثلث الذهبي بمجرد ما هيصدر قرار تشكيل مجلس الإدارة هيبدأ طرح المشروعات مباشرة. ولكن احنا في البحر الأحمر ويمكن اتفقنا في اللجان التنسيقية ان مفيش صناعات تقام هنا، لأن الصناعات احنا عارفين أيا كان صناعات ملوثة للبيئة، أيا كان حد بيقول معايير الجودة ومعايير طبعا. احنا عندنا الصرف الصناعي ده مش موجود، مدخنة مش موجودة. فبنقول ان احنا الجبال البحر الاحمر دي هتتاخد الخامات منها طبقا للطرح في مناقصات عالميه زي ما بيتعمل في المنطقه الاقتصاديه لقناه السويس. عندنا محافظه قنا ومحافظه سوهاج الاثنين توافر ايدي عامله، توافر المياه هناك. عندنا الساحه كبيره غرب الحائط الجبلي، مساحات شاسعه من الاراضي هي دي اللي هتقام فيها المصانع، فهتبقى بعيدة عن شواطئ البحر حوالي 70-80 كيلو. إذا بوفر فرص عمل لأهالي البحر الأحمر، بوفر فرص عمل لأهالينا في الصعيد سواء محافظة قنا أو أسيوط أو سوهاج، وتقام الصناعات هناك. المناجم موجودة، ويمكن طرحين مدينة عالمية للذهب في مرسى علم، واثنين من كبرى الشركات جم وعملوا تقديم ليهم، وحاليا في موضوع دراسات الجدوى بحيث ان احنا خام الذهب عندنا. مدينة مرسى علم مؤهلة، مطار موجود، الفنادق موجودة، يبقى يتعمل المدينة العالمية، ومستقبلا تبقى بورصة ذهب. يعني بدل ما بنطلع الذهب بتاعنا ينقى ويعاير في الخارج، نبقى احنا منطقة تجمع. حتى الشركات اللي جت قالوا ده كل الخامات بتاعت افريقيا ممكن نجيبها في مدينة الذهب العالمية اللي في مرسى علم ان شاء الله. خليني سيادة المحافظة تحول من الاقتصاد للتكافل الاجتماعي، وموضوع بنك الطعام انا عرفت انه في فكرة مطروحة لديكم في تحقيق هذا الهدف هنا في محافظة البحر الاحمر. لا يا فندم مش فكرة يا فندم، ده احنا بعد اذن حضرتك هو كان التفكير من الاول ده من 2013، وقعدت مع السادة المستثمرين قلت لهم في عندكم اكل كتير بيفيض، مش بقايا اكل عشان بس محدش يفهمني. ده في الفنادق يا فندم، في الفنادق مش بقايا اكل، ولكن لما بيعملوا الاوبن بوفيه بيفيض كم كبير من الاكل. فقلت لهم طب ما تيجوا ندخل على المدارس، لان لقيت عندي المدارس في المناطق الشعبيه نسبه الغاء فيها مرتفعه. فقلت اعمل عامل جذب، اديله يعني لانش بوكس كده باسم الفندق. وبعدين تحسبت من حاجه، قلت وارد ان احد العاملين هنا او هنا او هنا مثلا الاكل يسيبه من غير بالظبط ضرر يعني. فبدات تفكيري الاخر ان انا اخد منظومه كخدمه مجتمعيه اخرى. نسقت مع بنك الطعام
ومع المستثمرين برضو. المحافظه لم تتكلف جنيه واحد. بدأ المستثمر يجي يعمل المطبخ ويعمل قاعة تناول الطعام في المدرسة. دي حاليا بتكلف حوالي 900 ألف جنيه، لأن أعلى جودة في التجهيزات، تجهيز 900 ألف فندقي. في اليوم يا فندم ولا لا، في 900 ألف الشهر؟ تجهيز المطبخ وقاعة تناول الطعام. لو حضرتك شفت هتلاقي حاجة ما بنجيبش معدات. اصل خلي بال حضرتك، مطبخ ممكن بياكل 3000 تلميذ، فشوف انت عايز كام طبق، عايز كام معلقه، عايز الديش واشر قد ايه، عايز الكم الاواني بتاعه الطهي قد ايه. ففعلا عملنا المنظومه بقى بنك الطعام مع المستثمرين، واحنا المحافظه اللي بتدير هذه المنظومه. جربناها في مدرسة تأكل مدرستين حواليها، لقينا التجربة نجحت. قلنا ندخل في التوسع. بدأنا عملنا في راس غارب، عملنا في سفاجة، عملنا في الغردقة، بنرتب للقصير ومرسى علم، بحيث ان يعني مش الغردقة بس يا فندم؟ لا يا فندم. بالمناسبة يعني نسبة الغياب في المدارس دي كانت بتصل إلى 25%. بقى في حافز دلوقتي حضرتك تلاقي نسبة الغياب بقت منعدمة. واعتقد حتى مستوى الاكل يا فندم على مستوى عالي، لانه يعني لا تتخيل الجوده، لان احنا محافظين على الهايجين. طب مين اللي هيطبخ بقى؟ قلنا لا، كل مدرسه تجيب لي كشف باسامي اولياء الامور، السيدات المعيلات اللي هي يا مطلقه يا ارمله، بس على شرط ولادها يبقوا في المدرسه، علشان الشعور اللي جواها انها بتطبخ لابنها. وعملنا لهم تيست كده، اللي تخطى خدناه في احد الفنادق، عملنا لهم تريننج في الفندق، بقوا شيفات يعني. وبعد كده جم بتاخد مرتب، يعني اذا ضمنت لها استقرار اجتماعي، وهم اللي بيطبخوا للولاد. الولاد تعالى اتفرج عليهم يا استاذ اشرف، هم داخلين ياكلوا الوجبه، طابور زي المسطره. طابور الصبح طبعا، اسكت يا ولد، اسكت يا بنت اللي. والله نوع من التكافل الاجتماعي جميل جدا يا فندم والله. وبالمناسبه دي كانت فكره ذكيه برضو طبعا يا فندم. الحمد لله يا فندم. وبيعزز الانتماء كمان. شوف يا فندم، اولا بيبني جسم الطفل، لان الاطفال عندهم انيميا وبيتقزموا، خاصه في المناطق الشعبيه او المناطق اللي يعني اولى بالرعايه. الحاجه الثانيه، تخيل لو طفل جاي من البيت من غير فطار وقاعد في الفصل، طب هيفهم ازاي؟ في الحاجه الثانيه، برفع المستوى العلمي. يبقى ده اول حاجه، ببني جسمه، برفع مستواه العلمي، بدي دعم غير مباشر للاسر اللي ولادها في المدارس، لان الطفل بيتكلف في الشهر يمكن حوالي 130 الى 140 جنيه. فلو 3 اطفال يعني بديهم دعم غير مباشر 500 جنيه. دي حاجه كمان من ضمن، خلقت فرص عمل كمان للسيدات المعيلات. فهي منظومه يعني متكامله. أيوه. فبنجري فيها بسرعه. وبالمناسبه يعني احد الجمعيات الاهليه، وانا سعيد ان انا بقولها، جمعيه ساويرس الخيريه، داخله مع بنك الطعام ب 50% من التكلفه بتاعه الاكل. يعني لما جيت اتوسع، بنك الطعام قال لي احنا مش قادرين، يعني هم بيجيبوا الخامات والمواد، احنا عايزين مصادر تمويل. ففعلا انا بقول المحافظه هي اللي بتدير المنظومه، لسبب اي مشكله احنا بنتدخل على طول. ففعلا عملت بروتوكول مع مؤسسه ساويرس بتضخ يعني 50% من تكلفه الطعام اللي بيقدم من الوجبات الساخنه لطلبة المدارس. جميل جدا. طيب يا فندم، حضرتك ذكرت قبل كده ان هناك تكليف لسيادتك من الرئيس السيسي بتحويل الغردقة الى مدينة عالمية. في اطار ما تم انجازه، يعني ايه رؤيتكم لما سيتم تنفيذه باذن الله يعني لتحقيق الهدف ده؟ احنا يا فندم كان بتقابلنا مشكلة رئيسية، وهي البنية التحتية. علشان تطوري فوق الارض معلش وتسيبي اللي تحت، هيبقى العمل منقوص وعمل مؤقت. ولكن دايما، ويمكن توجيهات سيادة الرئيس، التنمية المستدامة حتى 2030 وحتى 2050. فبدأنا في البنية التحتية اللي تحت الأرض. الغردقة ما كانش فيها شبكات لا مية ولا صرف صحي، ويمكن كانت المية بتضخ بالمناوبات. فالحمد لله يمكن يا فندم كان معانا الضيف النهارده سيادتك عارفه، محمد الحراجي، الحاج محمد، وقال ان الميه كانت بتيجي زي ما حضرتك بتقول مناوبات، وكانت بتيجي في عربيات الزيت، يعني ناقلات الزيت كانوا بياخدوها بالزيت. شوف يا فندم، كانت المنظومه معلش مختلفه تماما، ولكن كان علشان تدخل فيها انت داخل في تحدي.
ان انت هتكسر شوارع. ردة المجتمع معلش هتبقى غير سعيدة بهذا الموضوع. الحاجة التانية توفير التمويل. المنظومة دي علشان تخلص اتكلفت 2.1 مليار جنيه، والحمد لله انتهينا منها، وعلى وشك هنبدأ في شهر 3 نبدأ المناطق بقى نضخ لها المية ال 24 ساعة. وبالتزامن بقى مكتب الاستشاري شغال في التجميل والتطوير. امبارح كنا في ممشى النصر، النهارده في شيري، وشغالين في قلب مدينة الغردقة القديمة، بحيث ان احنا داخلين نعمل التطوير الحضري للحارات والمساكن، بحيث ان السائح يدخل يتجول فيها. واخدين يعني الرؤية كاملة. بنقل ورش، هننقل موقف الاتوبيس، بنعمل التجميل بالزراعات، داخلين على المباني القديمة ان احنا نطورها تطوير حضري. الحارات والشوارع الضيقة هتتعمل بالبازلت او الانترلوك زي اللي موجود في اوروبا. هم بتوع اوروبا احسن مننا ولا ايه؟ ده احنا مدينة سياحية من اكبر المدن السياحية في العالم. فده خطتنا هتاخد مننا وقت، لان طبعا الحاجات دي مشروعات كبيرة والتنفيذ فيها المكتب الاستشاري الدقة المتناهية، لان بنقول عايزين الحاجة اللي تدي استمرارية وبتخلق فرص عمل لاهالي المناطق دي. السائح لما بيدخل لو لقى واحد فارش كليم وعامل شوية شاي او جبنة من بتاعة اهالينا في الجنوب، هيقعد جنب منه وهيشرب القهوة ويشرب الشاي، هيخلق فرص عمل وهيدي المنظور. لان مدينة الغردقة ما ينفعش السائح يجي في فندق ما يخرجش منه. انا عايز السائح ينزل يتجول في المدينة. طول ما تجول فهو بيصرف، فبيصرف يعني المجتمع بالكامل بيستفيد من طيب يا فندم، حلقة السياحة. بعض المواطنين من الغردقة حملونا طلبين لسيادتك. الطلب الأول هو توفير وسيلة مواصلات عامة عشان تنقل تلاميذ المدارس من وإلى مدارسهم، والطلب الثاني هو إتاحة الفرصة لعامة المواطنين بالاستمتاع بالكورنيش. شوف يا فندم، الكورنيش عندنا أو الشواطئ العامة داخلة من ضمن المشروعات اللي هنعملها إن شاء الله. يعني الشواطئ العامة مفتوحة، ولكن ليست بالجودة اللي احنا بنبغاها. انا عايز الشاطئ العام يبقى على ارقى درجة زي ما دخلنا في ممشى النصر، وان شاء الله محطوط في الخطة، محطوط له الاعتمادات، وداخل في مرحلة التنفيذ للشواطئ العامة الفترة يعني القادمة. مطروح ده مش شاطئ واحد بس يا فندم، ده احنا ان شاء الله هنعمل شاطئ عام شمال مدينة الغردقة في شمال الاحياء طوله 6 كيلو. ده يمكن هيتكلف مبالغ، مش عايز اقول الرقم عشان ما حدش يتخض، انما بس لازم طبعا ممشى عام يضارع احلى الشواطئ العالمية. جميل وده جدا. هيبقى الايقونة، وبرضه خدمة لاهالي البحر الاحمر. زي ما شارع النصر الممشى النصر عملناه، الشاطئ العام في شمال الاحياء هنعمله، وعندنا عدة شواطئ عامة داخلين فيها ان شاء الله. ان شاء الله. سيادة المحافظ، يعني حضرتك كمحافظ للبحر الاحمر ويعني مدينة سياحية عالمية الغردقة، فانت يعني الحقيقة بتقدم خدمة مزدوجة، خدمة لاهالي البحر الاحمر وخدمة للسائح الوافد الاجنبي اللي جاي هنا يستمتع بجو المحافظة. ف يعني انت تعلم سيادتك انه خلال السنوات القليلة الماضية ايام فترة الثورة وما بعدها اغلقت بعض الفنادق، لكن الحمد لله عادت، انا شايفها عادت من جديد تفتح ابوابها. امتى نرى السائح يتجول مرة اخرى باطمئنان في شوارع الغردقة، ان البازارات تعمل من جديد، المحلات التجارية تنتعش من جديد؟ يا فندم، السائح يتجول باطمئنان، فدي معلش يعني اعتذر عن الرد على الاجابه لسبب. هو يطمئن ازاي؟ نطمنه ازاي يخرج؟ لا يا فندم، انا عندي اكتر من 40,000 اجنبي بيقيموا اقامه دائمه في مدينه الغردقه. السائحين بيتجولوا فرادى، سيدات وفتيات ورجال فرادى حتى الساعة 1 والثانية. إذا الصورة عادت من جديد كما كان. يا فندم، أنا بنزل وباخد جولتي بعد انتهاء الفترة المسائية في المكتب، يمكن الساعة 1 أو 2، وبلف أتجول مدينة الغردقة للاطمئنان على الحالة الأمنية، وأيضا متابعة المشروعات اللي بتتم. بلاقي السائحين بيتجولوا
فرادة. فرادة، مش جروبات ومعهم مرشد ولا لا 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 لا. حلو جدا. النهارده يمكن انا سمعت لمياء موافي كانت وانا بستعد ان انا اجي لكم بتسال واحده لقيتها منفعله جدا، سائحه المانيه بتقول الله الغردقه امان، انتوا الناس ما بتجيش ليه؟ ده انا حاسه هنا بالامان. لقيتها بتدافع عننا اكتر ما احنا بندافع عن نفسنا. فهي دي الصوره الحقيقيه يا فندم. لا، موضوع انهم ينزلوا يتجولوا بامان ده موضوع هم عارفينه وشاعرين بيه، وكتير منهم بيقولوا بنحس هنا بالامان اكتر من بلادنا. ان شاء الله بعوده السياحه بالاعداد اللي احنا بنستهدفها ان شاء الله هتلاقي الجروبات بتنزل على كل الشوارع والبازارات. والحاجه الثانيه بالخطه اللي احنا عاملينها تحسين الصوره البصريه لمدينه الغردقه. انت عارف الممشى بتاع النصر اللي احنا عاملينه انا عامله لاهالي الغردقه، لا جانب بداوا يروحوا هناك يتصوروا فيه. طبعا يا فندم، ما خلي بال حضرتك السائح بيبحث عن الجديد، عن كل وبعدين الفيسبوك والنت بقى دلوقتي بيوفر المعلومه، ما بيخليش حد يسأل عنها. وعلى فكره ده اللي بيميز الغردقه سياده المحافظ، انها مدينه فيها اهالي وسياحه مع بعض، وهو ده اللي بيجذب السائح. فندم السائح مش عايز يجي يقعد في المنتجع. طب جه مره ونزل في المنتجع، طب تاني مره طب هيعمل نفس النظام. ما عايز ينزل يتجول في البلد ويشوف ايه اللي موجود، طبائع البشر كمان. فده دورنا احنا بقى، ان احنا نعمل عوامل الجذب. تعالى بالليل هنا. هو بالمناسبه الغردقه مدينه ليليه وليست نهاريه، يعني بالليل تلاقي الكل بينزل يتجول، اهالي المدينه والسائحين. وبتعالى حضرتك بالليل هنا وشوف كم السائحين اللي موجودين في شارع الشرق. طبعا اكيد. بالمناسبه انا جالي رسائل كتير جدا من السائحين على الموقع بتاع المحافظه بيشكروني، بيقولوا لي بس يا ريت نحافظ على النظافه بتاعته. هم ما يعرفوش ان في شركه متخصصه هي اللي هتدير شارع شيري وممشى النصر. حلو جدا. علشان الامن والنظافه والصيانه والكلام ده، لان مش عايزين نعمل مشروع وفي عده شهور نخسره. ده مصروف عايزين نحافظ عليه بالظبط يا فندم، تنميه مستدامه. فهطرح مناقصه ان شاء الله احدى الشركات هي على الجميع، والشركه اللي هيقع عليها الاختبار هسلمهم الاماكن دي بالضوابط. تمام. علشان يحافظوا عليه عشرات السنوات. طيب سياده المحافظ، يعني لو عملنا مقارنه بصفه عامه لما تم انجازه في محافظه خلال ال3 سنين ونص من حكم الرئيس السيسي بالفتره اللي قبل كده، يعني حضرتك تقول ايه؟ شوف يا فندم، هو سياده الرئيس علمها، قال احنا بالمعدل لما حسبنا عدد المشروعات على عدد الايام توليه المسؤوليه لقينا ان الدوله بتعمل 3 مشروعات كل يوم. محافظه البحر الاحمر ما هي جزء من الدوله. ايوه طبعا. فيعني اعتقد ان هي نفس النسبه. يمكن محافظه البحر الاحمر بتتميز ان الاستثمارات ضخت فيها بكميات كبيره. احنا تخطينا 17 مليار جنيه في فتره حكم سياده الرئيس، الفتره البسيطه دي اللي يعني ما كملتش 4 سنوات. فتخيلي هذا الكم من التمويل، يبقى حجم المشروعات قد ايه يا فندم؟ انا بالمناسبه يعني علشان نعمل العيد القومي انا قلت لهم العيد القومي يمتد 15 يوم. ليه؟ كم المشروعات كتير جدا من اول راس غارب حتى حلايب في الجنوب. فبنقول اللي اتنفذ على ارض محافظه البحر الاحمر اللهم لك الحمد. كم المشروعات وحجم التمويل ولا 20-30 سنه فاتت. احنا بنسابق الزمن. ويمكن سياده الرئيس قال او بنى مدرسه ان الدوله ليس لديها رفاهيه الوقت، وده فعلا اللي احنا ماشيين فيه على هذا النهج وهذه الخطه. فالمشروعات الحمد لله، لا لو قعدنا نعدها، انا الملف عندي قد كده بتاع المشروعات، لان انا بتابع المشروعات يومي، مش شبه يومي، يومي، سواء بالاجتماعات او بالمرور على ارض الواقع، علشان اي مشكله بتحل فورا. والشركه اللي بتتقاعس باخد الاجراء العنيف بالغاء التعاقد معها، فسخ التعاقد فورا، سواء كان هو المشروع ده مين اللي بيعمله. احنا بنقول احنا دوله، ولكن انا بحكم مسؤوليتي هنا حتى لو مشروع بتنفذه احدى الوزارات، فانا هنا المسؤول
عن متابعة التنفيذ، ولو لقيت فيه أي ملحوظة أو أي تأخير بنسق مع السيد الوزير المسؤول وبناخد الإجراء الفوري. سيادة المحافظ، يعني معروف انه زي ما اتفقنا انه سياحة الغردقة والبحر الاحمر سياحة شاطئية، لكن هناك بعض المزارات الاخرى التي يمكن ان يستفيد منها السائح الاجنبي، زي متحف الرمال، زي الميني ايجيبت اللي بيقدم نماذج مصغرة للمعالم السياحية لمصر، زي منطقة الاكوا. يعني الحقيقة فرصة ان احنا نلقي الضوء عليها، واذا كان هناك عملية تطوير ستطرأ عليها. اي فندم، احنا نتكلم على التطوير، بلاش نتكلم على اللي موجود. اللي موجود خلاص موجود والسائحين بيروحوا، بس احنا الفيجن او الرؤية بتاعتنا ايه؟ انا دايما بقول ان المزاج العالمي بيتغير كل مثلا 40-50 سنة. يمكن كان الاول هي السياحة الثقافية فقط لا غير، العالم اتجه للسياحة الشاطئية. حد ضامن يا استاذ اشرف المزاج العالمي بعد 30 سنة يتغير يبقى شكله ايه؟ فقلنا ندخل في جميع الانشطة السياحية اللي تخلق لنا الاستدامة. فالحمد لله تنسيقي مع وزير الاثار يمكن كان امبارح ان احنا هننشئ متحف الغردقة هنا بالتعاون مع القطاع الخاص، ودي حلينا مشكلة التمويل. طب في الفرص الاستثمارية بقى اللي هنعملها في المؤتمر الاقتصادي، طرحين بقى سياحة رياضية بأن تقام مدينة رياضية تشمل جميع الألعاب بما فيها الاستاد بما فيها. هل الرياضة هتبطل؟ أعتقد لا. السياحة العلاجية بحيث ان احنا بس مش سياحة ان انا هبني مستشفى يعني امراض نساء والكلام ده، لا، المراكز الطبية المتخصصة. نهاية الشهر ده جاي لي اساتذة ولاد مصر نعم. اللي شغالين في كليفلاند والمراكز اللي في امريكا جايين عشان نبدأ الباكورة هنا. السياحة الطبية او العلاجية لن تتوقف. السياحة البيئية كحاجة جديدة، سياحة التسوق، هو الناس هتبطل شراء. فدي احنا خدنا المنظور وبنينا خطتنا، سياحة تعليمية، سياحة رياضية، سياحة ثقافية، السياحة الشاطئية وموجودة، سياحة ترفيهية ان احنا بننسق دلوقتي على مين يجي يدخل يعمل ديزني لاند في الغردقة. فبنقول طالما ان انت بتمتلك كل الانشطة السياحية، حتى لو حصل انخفاض على الطلب على السياحة الشاطئية هتلاقي باقي انواع السياحة موجودة. سياحة المعارض والمؤتمرات، يعني صحيح. المؤتمر الاقتصادي او المشروعات اللي مطروحة واخدة جميع الانشطة الاقتصادية كمشروعات كبرى تبقى جاذبة للسياحة. لو حصل تغير في المزاج العالمي بعد 30-40 سنة مش هنبقى موجودين، ولكن احنا لازم يا فندم نفكر للأجيال المستقبلية. طبعا وهو ده الرؤية اللي انا حطيتها للمشروعات الاستثماريه اللي هتطرح. سياده اللواء احمد عبد الله محافظ البحر الاحمر، يعني مره تانية بنقول لحضرتك كل سنه وانت طيب وبالتوفيق دايما. مشاهدينا، يعني كنا مع حضراتكم على مدار يومين من مدينه الغردقه بمحافظه البحر الاحمر بمناسبه العيد القومي رقم 48 للمحافظه. ودايما صباح الخير يا مصر متواصل مع حضراتكم من كل مكان في مصر. يعني كنت معاكم طبعا رغدة أبو ليلى وأشرف عبد الحليم، وبشكر سيادة المحافظ. وإن شاء الله نيجي نحتفل كل سنة بالعيد القومي لمحافظة البحر الأحمر، وهي في تطور وفي رقي وإلى الأمام دائما. وبشكر زملائنا في الهندسة الإذاعية، زملائنا في الإعداد والإخراج، وزملائنا في ماسبيرو. بشكركم، وغدا إن شاء الله. اسمح لي إن أنا اللي بشكركم برضه يا فندم. أنتوا يعني جيتوا من القاهرة علشان تشاركونا وتفرحوا معانا بالعيد القومي وتنقلوا البهجة اللي فيها محافظة البحر الأحمر لكل أهالينا في مصر. فالتحية والتقدير واجب يا فندم ليكوا للتلفزيون المصري اللي بيقوم بدوره فعلا. شكرا يعني تحية شكر وتقدير، ده واجبنا يا فندم. واجبكم يعني بس برضو نتمنى نكون نقلنا الصورة صح فندم. أكيد يا فندم. وبقول لكل أهالي البحر الأحمر كل سنة والطيبين، كل سنة ومصر بخير، وإن شاء الله هنحصد الخير إن شاء الله في القريب العاجل إن شاء الله. شكرا لحضراتكم، وإلى اللقاء غدا في صباح جديد وصباح الخير يا مصر. إلى اللقاء.